السلام عليكم. دابا باغي نحكي، اني vraiment مشوكي parce que صرات حاجة اللي vraiment بكاتني. كاين واحد الانسان اسمه بشير من Alger. من درت انا الفيديو هذيك تاع جنه، ايوا قلت لهم بالك هاد اليتيمة اللي راهي عايشه في براكه اسمها جنه، بالك تدخلكم الجنه، عاونوها. عيط لي هذا بشير من Alger، السلام عليكم. السلام. قال لي باغي نبني لها، وانا déjà كان déjà ça y est كان سبقوه، فاهم، محسن واحد اخر. اي قلت له ودي سي بشير، قلت له سبقوك ça y est. قال لي ودي انا هدي ما نراطيهاش. شي يدير السيد؟ malgré السيد راه بدا يبني الاول، ارسل لها 30 مليون باه قال لك كاع الا كمل هذا، هذيك 30 مليون زيدوا شغل وين يحبس هذا زيدوا كملوا لها بها. وشا عيط لها، قال لها غادي ندير لك، عطيته الهاتف تاعها، قال لها غادي ندير لك شهريه، وكان موجد لها مفاجاة كبيره. ولكن تخيل، malgré عاونها و malgré دار، تخيلوا مسكين السيد توفى وتوفى توفى توفى وهو يتبسم. وش قال لمرته؟ قالها وصايا، قالها قولي لهادي جنه كنت باين ندير لك اكثر من هكا، c'est-à-dire كون الا داروا لك غير étage وحده نزيد ندير لك انا étage زاوج، الا زادوا وبيدي لها شهرية بيدي لها، لكن خطفها الموت. هذا السيد دا كما قال لك هذيك جنة باذن الله. انا درت هذا الفيديو بتدعو له ربي. شوف سبحان الله، مالك لي هنا ما تديش. وتخيل بلي هذاك المال تاعه même pas ماشي من الزكاة، مال الصدقه. وقال لمرته، قال لها ودي هادي ماشي من الزكاة، قال لها لاخش بالك هادي جنة دخلني للجنه. انا الناس قاع اللي تشوف فينا تدعي لهذا سي بشير، تدعي له الله يرحمه الله. والمشكل تخيل بلي هو عنده شيره عندها 5 سنين، نفس l'âge تاعها، وعنده هيدا الشيره ومات وخلاها. سبحان الله، même هو دروك راه عنده يتيمة عندها 5 سنين. ولكن للكعبة رب يحميها، كيما يكفل هذيك تنكفل. دير في حسابك هذيك تكبر وتولي مراة وتولي صالحه باذن الله. ادعوا ربي لهذا سي بشير، ادعوا له بالرحمة ويجعله من اهل الجنة ومن كافل اليتيم. وكان بيكفل اليتيم. ناس اللي مازال ما تكاكاتش، اللي مازال على بالك مسالة وقت، هذا مكان وتروح. هذا الرزق وهذا المال اللي راه في الارض كاملة، كون داوه اللي قبلنا في قبوراتهم ما يوصلناش حنا. هذا رزق ربي، عندك دار الخير ومات، عندك سعداته. وليا الشرف بيكون العمل الاخير تاعه تاع الخير يكون كما قال لك بسبابي انا وبالفيديو اللي درت انا، هذا شرف ليا ونحمد ربي وتوفيق من عند ربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.